صيد يا محمد. ماشي. طب انا جايك اهو. في الكيس ده. لا يا عم ده فتيل يا عم. يا عم ده جرموط. لا فتيل فتيل يا راجل. يا راجل فتيل يا راجل. ده جرموط مش جرموط يا ريس. طب تعالى لجا يا محمد تعالى جا. اجل عشان يصوروا بس. قال ده بس هي. يلا ظبط كده. يا عم ده جرموط. يا باشا ايه اللي يا عم ده يا باشا ده جر ده فتيل يا عمي. ولا جاش؟ سيبك ابيض والله. فتيل يا عمي. فتيل يا سعادة الباشا دي. طب صور كده. طب جرب لجاش. حبيبي حبيبي يا عم جرموط يا عمي يا باشا يا عم ده فتيل يا عمي فتيل ده ده فتيل يا باشا ده ده فتيل روعه يا راجل. صل على النبي. الله اكبر. الله بسم الله ما شاء الله. تمام طالع عندك حاجه حلوه خالص. صورت محمد صورت محمد صورت محمد صورت محمد. صل على النبي حبيبي يا وليد. صل على النبي. الله حبيبي والله. صل على النبي. الله ماشي ماشي صح فكه وليد بابنت.